السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كراكم دايرين أخواتي، كراكم بنياتي، كراكم على الصحة؟ أنا في نعمة والحمد لله يا رب العالمين. المشتركين تاعي، المشتركين المشتركين اللي في القناة، نقول لكم أهلا وسهلا، شرفتوا ونورتوا. بتشوف قناتي أول مرة نقول لك دخلي ديري لنا اشتراك، ماك خاسرة والو، دخلي غير ديري لنا اشتراك وفعلي الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. اذا عجبك الفيديو ديري like، ما عجبكش يعني dislike، ما فيها حتى اشكال. قناة ام بناتي المطبخ البسيط قناة بسيطة وجد بسيطة وصوالح بسيطين وغير حسابنا والحمد لله يا رب العالمين. كراكم الصحة، كراكم اخواتي، كراكم بنياتي، في نعمه والحمد لله يا رب العالمين. نبدو الفيديو تاعنا بسم الله والصلاة والسلام على النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رغم نقصت قلة المشاهدات اللي راها عندي، بصح معليش، مداومة ومتوكلة على ربي والباقي عليكم ان شاء الله باذن الله. المهم اخواتي، طلعت عليكم هنا في هذه الامسيه، امسية شدحشه كنت دايرتها صدقه الوحدة، ما ندخلش في كافة التفاصيل، المهم صدقه وخلاص. اللهم اجعلها صدقة عليا وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، وعلى وليداتي، على بنياتي، على والدي، على زوجي، على جميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. المهم أخواتي، هنايا كما كنتو تشوفوا كنت دايرة ال macédoine، الزروديه مع ولا كما يقولوا كيفاش يقولها، كان يقولها الكروطه مع البطاطا مع الجلبانه. هنا كاين اللي normalement كي تقول لك نفورهم، فوري على روحك. انا كي نكون عجلانه ما نكذبش عليكم نطيبهم في الماء والصلاة على الحبيب. ما كانش متوفر عندي هنا ال betterave، كشتو البز، انا نخدم منه وهي لاصقه في كوشة منه، الله المستعان. هنايا كنت دايرة تاني الروز في الطاوه الاخرى مع الحبة تاع البيض. هنايا كنت دايرة ال quantité تاع الدجاج اللي كتبها الله. انا كنت بين ندير جلبان، اما اللي درت حبه تاع البصل، نص حبه تاع الطماطيس، الملح، الزيت، فلفل اسود، كركم، وفلفل عكري الحلو اللي هو الفلفل الحمراء، وفلفل اسود اكيد، والملح ثاني اكيد. ودرت نص حبه تاع زروديه. انا نبغي الجلبان بالزروديه، كان اللي ما ديرش فيه ولا ترميها على طولها وتعاود من بعد تقلعها. انتم احرار، كل واحدة اخواتي وهي حره في الطياب تاعها. المهم هنا ما درتلاش طوماطيس تاع القوطي، خليتها بنين غير بالطوماطيس تاع الحبة وجا بسم الله ما شاء الله. المهم هنايا ما كنت عاد ما سقيتش، كانت هذاك الماء تاع la sauce اللي كنتم تشوفوا فيه غير تاع البصل والطوماطيس مع اللحم، خليته يعني طلق كاع بنونيته غاية الغاية. هنا من في كيكوطه واحدة اخرى ما شاركتش معكم تاني كاع من البداية. هنايا كنت دايرة الحريره، انا الحريره ندير فيها حبه تاع طماطيس على طولها، يعني كيما نخليها كيما هي غنشللها ونديرها. درت زوج حبات ولا ثلاثة تاع البصل، درت قبضه تاع القزبر، درت الثوم، درت الكروطه ثاني زوج حبات ولا ثلاثة. المهم البطاطا ما دارتش، اول مرة ندير الحريره بلا بطاطا. هنايا كنت دايرة هاد الثلث ولا ربع صدر تاع الدجاج، يعني ضربت عصفورين بحجر، نص صدر normalement، نص صدر، ماشي ربع ماشي ثلث، نص. قلت نطيب به الحريره و même temps نعاود نرده في البوراك، ما نضلش تاني نطحن في اللحم واحد اخر ولا تاني زعما نشري ولا معليش. قلت غير من هذا ويجي ثاني بنين بسم الله ما شاء الله. المهم قبضه تاع القزبر هذه درتها وغادي نقيسها ونعاود ندير قبضه واحدة اخرى. هنايا ثاني درت الملح، درت الزيت، درت طوماطيس تاع القوطي، درت فلفل اسود، درت فلفل عكري، درت الكركم، درت فلفل اسود وفلفل عكري الحلو، طوماطيس القوطي، والزيت والملح اكيد. jambon تاني عندك بغيتي ديري تاني ديري تاني بنان. الحريره تاني كما نعرفوا تبغي البنه. درت وقيله تاني عود قرفه والله اعلم، عود قرفه ونجمه الارض. ومن بعد طحنت كاع هادو، كاع الخضرة اللي كنت تشوفيها كي قلعت الصدر تاع الدجاج، طحنت في الطحانه. انا ما كاع يكون عندي متوفر عندي ال mixeur وحريره ولا الشوربة، نبغيهم في الرحى تاع بكري يجوا بنان. هنا اخواتي اللي تكون عندها حبه حلاوة ولا زريعه البسباس تقدري ترميهم هكاك ويجوك بنان بسم الله ما شاء الله. même الحريره تاعك تجي بنينه. وما تضرش ولا زعما تخافي تقولي حاجة تاع مصران ولا لا، عادي جدا. هنا من بعد اللي طحنت الخضرة تاعي كما راكم تشوفوا، عندي هاد التشيشه زينة زعما نقية بلا ما نشللها بلا ما والو، شغل تاكله من البلاصة اللي نجيبتها منها، تاكله عليها باللي بلاصة نقية. درت هنايا الغرفيه تاع التشيشه تاعي، تشيشه تاع زرع. هنايا قبطه تاع قزبر جديدة اكيد، وجوا حرور تاني اكيد. الله اعلم. هنا تاني دوك نزيد الرابي توم، والله اعلم. انا من النوعية اللي نبغي التوم في الحريره بالبزاف، وكاع نكون دايرة في البداية ونبغي تاني مع التالي. اخواتي اللي وصلت لهنا ما تنساناش بال j'aime وبالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. ها ولا التوم، قلت لكم انا من النوع اللي نبغي التوم. وهنايا المكون الاساسي شباب، سيوه ردوا لي الخبر، السانوج اللي هو حبه البركة. حبه البركة يعني راها شفاء، راها دواء، وتعطي même تا goût شباب في الحريره تاعك. والطيب عادي بغيتي ديريها كاع في البديه، من البديه ما تنسعفوني، ما ديريهاش في البداية، خاطش ما كي تقعدي اذا كنتي في ال mixeur معليش، اذا كنتي في الرحى لا تغبنك، كي تقعدي تطحني في الخضرة تكحلك. هنايا بعد ما طاب الروز تاعي تاني مع ديك الحبة تاع البيض، خليته على جهة خاطر غادي ندير hors d'œuvre. هنايا الحريره تاعي من بعد اللي نشوفها طابت وتقالت لي ديك التشيشه غاية، ندير شوية تاع الكمون، ندير شوية تاع راس الحانوت، وندير شوية تاع سكين جبير. راس حانوت تاع حريره، سكين جبير اكيد يجي. عندك كروية، عندك حبه حلاوة، عندك كاع هادو ديريهم في الحريره يجوا شابين. هنايا من بعد ما رميت الجلبان تاعي على داك اللحم وديك la sauce، كنت انا قلت لكم عاد ما سقيتش بالماء، عاد كاع هذيك la sauce غير تاع البصل مع اللحم والطوماطيس وكاع. وفي المقله من هيتا كنت دايرة البصل كنت هكا غير في ال râpeuse فوت عليه ودرت عليه وقيلا 3 مغارف ولا 4 تاع الزيت. نقعد هكا نحرك فيها، ما نخليش البصل تاعي ينحرق ولا خاطش، ونخليه ثاني يتقلى لغاية الغاية باش ما يقعدش يتقزغز لي في البوراك. كما نعرفوا البصل ثاني يعطي بنه شابه في البوراك، surtout كي تقليه غاية الغاية. انا قلت لكم البصل تاعي نخليه يتقلى غاية غاية مليح مليح. هنا من بعد اللي شوفوا اللي تكوني هكا زعما مع عندك quantité تاع بوراك ويكون اللحم ما عندكش بزاف، râper الزروديه، زروديه رابية في ال râpeuse هذيك الرقيقة اللي وريتها لكم. فتت الصدر تاع الدجاج ودرت ما حلبتش الروز بزاف، درت غير زوج مغارف ماشي مبليين، غير هكا باش تجيني ال quantité مليحة تاع البوراك. والصلاة على الحبيب وجا بسم الله ما شاء الله. وهنا اكيد اللي عندها courgette تاني تبغي دير تاني، دير تاني ترابيها ودير تاني تجي تعطي بنه شابه في البوراك. الفرماج تاني دوك كي نقلي البصل لغاية الغاية ونزيد عليه الخلطة تاعي، عادة كينا ندير الفرماج. هنايا الحريره تاعي كما راكم تشوفوا فيها، هنا الحريره تاني تاعي راها كما كنتو تشوفوا راها طيب. وانا اخواتي كل وحده وكيفاش تبغي القوام تاع الحريره تاعها. كيما انا كي نديرها في دارنا يقولوا لي لا راكي دايرتها ثقيلة، وهنا الزوج تاعي يبغيها تاني تلحق تربي ثقيلة، ما يبغيش حريره خفيفة. والصح ثاني الصح تاع الحريره في البنه، كي تكون الحريره بنينه ça y est يجي كاع الميني الاخر. ça y est انا كي نذوق الحريره وتجيني شابه ويكون عندي هكا ضياف ولا ça y est الصباح الاخرين ما نحوش عليهم، يبنوا رواحهم برواحهم. بصح الحريره تبغي اخواتي تبغي البنه. شهيتكم في الجنة. هنا ريحتها راها شابه مع ريحه القزبر، مع ريحه داك الجوا تاع الحرور، مع داك الثوم في التالي يعطيها un bon goût. المهم هنا نقصت الحريره تاعي، وهنا الخلطة تاعي انا تاع الحشاوش ما نديرهاش كاين اللي يديرو تيغنطاس، كاين اللي يديرو تيمرساطه، هادو يعطو بنه ولا اروع في الحريره. كاين اللي يديرو القرطوفه، كاين اللي انا كاع هادو دارين نديرهم حق تاع ربي، غير ماش متوفرين عندي. دوك صوالح رمضان نخلوهم على العام الرمضان، بلغنا الله واياكم الشهر الفضيل، امين يا رب العالمين. المهم هنا اخواتي تاني زدت درت الخبز مطلوع، درت الفارينه ودرت خميره الخبز، شوية تاع السكر، الملح ما نديرش تمسه في البديه حتى من بعد. درت السانوج وخلطت الخبز تاعي. ماشي شرط بالماء حامي ولا، خاطش راه كيما تعرفوا راه الحمان، ما في فصل تاع الشتاء ولا انا في الحمان. خلطت هكا، دربت الخبز تاعي وخليتها بجهة. هذه عاد التخليطه الاولى. التخليطه الزوجة عاد كينا ندير الملح. انتم احرار، اللي تبغي دير الملح في البديه، انا غير باش يقول لك باش يخلي الخمور، الخماره تخدم الخمور تاعها، ما يكسرلهاش الخمور، ما ديريش الملح في البديه. اما كل وحده وكيفاش، كاين اللي تبغي ديرها في ال début ديرة، لا تبغي ما ديرش كما درت انا في البداية ما ديرش. كل وحده ولاها الاختيار. هنا الخبز تاعي من بعد اللي يطلع غاية الغايه، زوج خطرات ولا ثلاثة وانا نضرب فيه. نعاود من بعد كي نقرصه، نديرها زوج مطلوعات ولا ثلاثه. انا كنت باغا ندير مطلوع صغير، من بعد قلت لا، ندير مطلوع كبير ونحيد عليا. قرصته في السميد اكيد، ودهنت ال plat تاعي وقرصته في ال plat وخليتها طلع وطيبته. هنا الخلطة تاع البورك تاعي، من بعد اللي تقلل لي البصل غاية الغايه، زدت قطعت عليه شوية تاع القزبر، ونقعد هكا نمرس فيه بالمغرف باش كاع داك اللحم يتفتت كاع، ما يبانش، ما تحسبيش كاع بلي اللحم راك مطيبه به في الحريره. يجيك بورك عادي جدا ويجيك شباب au même temps وقرمش وكاع. المهم هنا نقعد نمرس كيما هكا هكا، نمرس غاية الغايه. الفرماج مع التالي عاد نديره. هنا اللي تبغي ترابي زروديه ترابي، اللي تبغي ترابي، انني مرابي زروديه عفوا، اللي تبغي ترابي ال courgette ترابي، كاين اللي تبغي دير البطاطا دير، كاين اللي تبغي دير thon دير، كاين اللي تبغي دير كيقول له هنا تحركت، تبغي تقطع الزيتون violet تاني تقطع تاني، يجيها الشباب بسم الله ما شاء الله. بغيتو violet، بغيتو لك حل تانية. شوفوا التعميره تاع البورك، ماشي شرط الواحد يعتمد غير وصفه واحدة ولا غير الوصفة اللي يشوفها، ولا الجود من الموجود اللي يكون عندك. يا ربي ما يكون عندك البطاطا والكاشير، عمري بالبطاطا والكاشير وما تخليش فتات بورك في خاطرك. المهم هنا الحريره تاعي ça y est كانت وجدت، طفيت عليها وخليتها. كما كتشوفوا راه عاد من هي عاد الغاز حامي تحتها، راه عاد كاينه تبكبك. زدت لها هذيك الرشه التالية تاع القزبر، انا نبغي القزبر كيما هاك، وخليتها تبنين مليح مليح. هاد الحريره كي تبات الغدوه من داك تعود تجي فيها بنه ولا اروع. هنا الخلطة تاع البورك تاعي نخليها حتى تبرد، غادي نزيد لها فرماج ونخليها حتى تبرد غاية الغايه. عاد من بعد كينا نعمرها في الديول تاعي، ما نديرش الخلطة تاع البورك وهي عادة حامية، لا. حبه تاع البورك تتقطع وتتنفخ وما يجيش البورك مقرمش. على بها نخلو الحبة تاع نخلو التعميره تاع البورك تاعنا تبرد. شوفوا شهاني، malgré درته وكليت منه، كي راني نعاود نشوف راني ندير في ال monter في الفيديو دروك والفيديو راه عندي يقولوا في سيمانه ولا فايت السيمانة كاع، غير ما تحالفليش الوقت باش نحطه ليكم. المهم بالنسبة les épices درت فلفل اسود ورشه تاع الكمون. انا هادو هما الصوالح، ما نديرش فلفل عكري ولا فلفل حلو ولا ما نديرهمش ندير غير فلفل اسود ورشه تاع الكمون. عندك شوية سكينجبير تاني ديري سكينجبير تاني، يجي تطيب لنا الشابة في اللحم. المهم هنا اكدوا لي على التمراس كيما هكا بالمغرف، مادامك طيبي مادامك تمرسي كيما هكا، مادامك طيبي مادامك تمرسي كيما هكا. وهنايا بعد اللي طاب الحشا تاعي ووجد، ودرت كما كتشوفوا هذا الديكور تاع ال hors d'œuvre، درت كما عارفين المايونيز، باش ما تعرفش تخلط المايونيز، رابيت البيض من الفوقه، رابيت الكاشير، درت الروز هكا صاير داير مع الحاشية تاع الطبسي، ودرت في الداخل macédoine، و macédoine اكيد مبنه تاني بال thon بالمايونيز وكاع. من بعد رابيت البيض، من بعد رابيت الكاشير. البوراك تاعي كما راكم تشوفوا جا بسم الله ما شاء الله مقرمش مقروش. هنا كلشي كان عاد حامي. الحريره تاعي ثاني فيها جوا تاع الحروب بسم الله ما شاء الله. المطلوع تاعي ثاني كنت دايرته في ال sachet من هنا. المهم قلت لكم اخواتي كان عاد كلشي حامي. ال dessert كان عندي هذا الحاضر الجود من الموجود، كان عندي الدلاع وكان عندي هذوك حبه تاع الكرموس. المطلوع تاعي هنا كنت طيبته في كوشة، هذا هو المطلوع تاعي، كانت هكا في ال sachet باش يقعد حامي. والطاجين ال spécial هنايا الجلبان درت من تحتها ودورت به الفريت. والدجاج تاعي هنا من بعد اللي قلعته عاود درته في plat، ودرت له شوية تاع الثوم، شوية تاع الزعتر، شوية تاع القزبر، وشوية تاع فلفل عكري من الفوقه، وطليته كاع بالزيت ودرته في الكوشة تحمر، وعاودت جبته وحطيته. المهم الله يجعلها صدقه مقبولة يا رب العالمين. اخواتي ما تنسوناش بال j'aime والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله، ووصفات اخرى ان شاء الله يا رب العالمين. مع السلامة.